واش بغيتي تعيش هاد التجربة؟ ticket كيتكلف تقريبا 100 درهم مغربي، وكيتقدر تلعبي وتخلي 3 ايام كاملين بحال ديزني لاند ولكن بنسخه صينيه. plan زوين ياك؟ تقدري تشوفي اللي خدامين تما لابسين شخصيات مختلفه، كان منهم شخصيات كرتونيه، كاين شخصيات تاريخيه، بزاف منهم زوينين وبنات زوينات، كيهضروا مع زوار، كيصوروا معاهم، كيدوي معاهم، وكيخليو الجو زوين وممتع. منتزه فيه بزاف ديال المناطق، وكل منطقة عندها موضوع ونشاطات ديالها. رجوع بالزمن، تقدر لابسي اللباس ديال الناس قدام، تعيش بحال الا رجعتي ماضي، تمشي كاسينو، لعبي، تخدمي في مطعم. الا خالفتي قوانين ممكن العسكر يشدوك ودورو بك قدام الناس، ولكن غير على سبيل الضحك، وكلشي كيضحك. تجربه فنون قتاليه، الا كان عجبك كونغ فو تقدر تضربي مع محاربين وتعلمي شي حركات حسب راسك في قصة ديال 武侠، قصص ديال قتال. تجريب حرب، بغيتي تعيش جو ديال المعركة تقدري تختاري تكون جندية ولا مدنية وتشاركي في مشهد ديال حرب تاريخية. وأنشطة ثقافية تقليدية، أعراس قديمة، تعرف الزواج وطقوس تقليدية، كيخلي تعيشي ثقافة صينية عن قرب. كل نهار كان عروض، مسيرة وغناء وشطيح، كيكون جو عامر وحماسي. واش عجبك فكرة وبغيتي زوري؟